سلام اخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون صحتكم مزيانه. اليوم وجدت طبيله ديال ال goûter وقلت علاش ما نشاركهاش مع اخواتي. عطيوني رايكم كي جاتكم، وخليكم معايا تشوفوا الفيديو كيفاش نظمت الوقت ديالي وكيفاش وجدتها. اول حاجة اخواتي انني وجدت البصلات هكا فوق la table، دريسات la table باش هكا نتهنى منها، باش لما كتعرفوش واش الوقت غادي يكفيكم في المطبخ ولا لا كتوجدوها صافي وكتهناو. هنا بديت كنطيب الملوي. كذلك وجدت ملويات مالحين بالجبن والفرماج، صراحة كيجيو لذاذين هادو، كيمكن لكم تضيفوا لهم حتى الزعتر. انا كيف كملت الطياب وبديت مباشرة كنوجد شنو غنحط في la table. درت شوية ديال les charcuteries مع الفرماج، ضروري شوية ديال المالح. هنا كذلك شوية ديال العسل، شوية ديال الاملو، مربى الفواكه الحمراء اللي ما كتخطانيش صراحة، هذه كنوجدها راسي، كتكون عندي دائما كنحطها في المجمد، انه لا حطيتوها في الثلاجة وكتخسر الا تعطلات كتخسر. هنا صافي بديت كنحط كل حاجة فوق la table. هكذا من الاحسن توجدوا كل شيء تحطوه فوق la table، تعرفوا اشنو غتحطوا حتى كيبقى لكم في الاخر قبل ما يدخلوا الضيوف كتسخنوا اولا كتوجدوا اتاي هكذا، ما كتنساو حتى حاجة. هنا الكيك اللي سبق لي وشاركت معكم وغتلقاو الوصفة ديالو في الفيديو الاخير في قناتي. كذلك وجدت عصير ديال الليمون وال fraise. وهذه هي الطبلة ديالي، قولوا لي كي جاتكم، كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل بحول الله.